Recording. ايه، بلشنا بهذا ال test الثاني. حلينا بالجلسه السابقة ال test الاول، هلا ال test الثاني خلينا نبلش فيه. بقول هون from 1 to 3 for these questions, choose the best option to fill in the blanks. فبدنا نختار نحن الجواب الانسب مشان نعبي بالفراغ. Okay، ماشي، خلينا نشوف ال1. ميا وديانا في I will cook chicken for dinner. بدي أطبخ دجاج مشان العشاء. I want it to be healthy and not fatty or spicy. بدي إياه شو يكون صحي هذا الدجاج، ولا انه، او قصدي انه ما يكون fatty، ما يكون دسم او spicy حد. I'm planning to serve it with some vegetable. يعني عم بخطط انه اقدم هذا الدجاج مع بعض الخضار، with some vegetables. The oven او the oven is not working. الفرن ما عم بيشتغل. The oven is not working, so I can't use it. لهيك ما بحسن استخدمه. Do you have any ideas about cook او about how to cook it؟ في عندك كم فكرة او اي فكرة عن او حول طبخ هذا الدجاج؟ خلينا نشوف طبعا ايش جواب ديانا. طبعا في هون الفراغ، فخلينا نقرا بعد الفراغ مشان نعرف. It will definitely taste as you wish then. اكيد بدها راح يكون مذاق هذا الدجاج مثل ما انت بتتمني. فاكيد في طريقه اخرى، طريقه اخرى مشان طبخ هذا الفروج يعني، ف ما راح يكون بال oven، وهي ما بدها طبعا oven خربان، الفرن خربان، وهي شو ما بدها تكون fatty و spicy، ما بتكون دسم او حد، ف وبدها تكون او تقدمه بعض مع بعض الخضار. خلينا نشوف. A، you can fry it in a pan. طبعا fry القلي، طبعا ليه هالشيء خاطئ، لانه ال fry اذا كان في frying فراح يكون يعني fatty، يعني حيكون انه grease. Okay، فهالشيء خاطئ، ال A ما بنختاره. I think you should roast it in the oven. انه تشويها بالفرن. طبعا هالشيء خاطئ لانه ال oven broken، مكسور، او مو مكسور، خربان، not working. C، خلينا نشوف C. Why don't you boil it؟ ليش ما بتسلقيها؟ ليش ما بتسلقي الفروج يعني؟ ليش ما بتسلقي الفروج with some vegetables مع بعض الخضار؟ طبعا C هو الخيار الصحيح، واضح جدا لانه الطريقة الاخرى غير الشوي، الطريقة الصحية بحكي انا، غير الشوي بالفرن او على الفحم، هي السلق، لانه القلي غير صحي، نحن بنعرف كل هالشيء. فال C بنختار، نختار ال C. طبعا اخر خيار مكتوب هون marinated in oil and spices and grill it. طبعا الجريل صحيح على الفحم يعني، هذا طريق شيء صحي يعني، ولكن شوف هون قبل marinate، يعني بدك تنقع الفروج بالزيت والتوابل الحادة and spices، فهالشيء هذا غير صحي. فهي ما بدها تكون fatty ولا spicy، فبنختار D، نختار C. Okay، الجواب شو؟ C. Why don't you boil it with some vegetables? 2. Hey, your phone is ringing. شو هون؟ تليفونك عبرن. Your phone is ringing again. The same person called. نفس الشخص اتصل. Called you، اتصل فيك 7 more times today. 7 مرات، أكثر من 7 مرات اليوم اتصل فيك. فهالفراغ لازم نعرفه. طبعا هون why don't you take it؟ ليش ما جاوبت؟ طبعا هون take it، ليش مو أخذت التليفون؟ ليش ما جاوبته يعني؟ Take هون جاي بمعنى answer يعني. فشو جواب بيل كان؟ I know why he is calling. أنا بعرف ليش عم يتصل. I know why he is calling. We have an exam tomorrow. عندنا فحص بكرة. We have an exam tomorrow and I am sure، أنا متأكد، that he will ask for my notes. أنا متأكد بده يحكي معي مشان أو يسألني مشان شو اسمه notes، يعني notlar. فهمتوا شلون؟ بعد أنتم بالمدرسة بتجهزوا شيء notlar مشان الفحص؟ يعني بجهزوا مثل دفتر؟ لا أستاذ، نحن ملخصات. بس بنحل test وبنروح. لا، ملخصات يعني بحكي انا notlar notes، تمام؟ هالشيء بكره مع الايام يعني بتعملوه، يعني انتم بتلخصوا المادة، ما في والله انه الاستاذ يلخص لكم والحكي هذا، انتم منكم لحالكم بتلخصوا بدفتر وبتدرسوا منه. طبعا هالشيء يعني بيعملوه كثير بالجامعة، ما هو هلا بالمدارس ال notlar، يعني بكره بشوف كثير notlar والحكي هذا. That's why I don't want to answer it. لهالشيء ما بدي اجاوب هذا الاتصال، يعني هالاتصالات هذا من هذا ال person، من هالشخص. فهو عرفان الطبخة، يعني ما بده يرد لانه عرفان انه بده يساله على ال notes، فما راح يرد يعني ولو اتصل 100 مرة، مو بس 7 مرات. ف خلينا نشوف ايش بيكون هذا الفراغ. It must be important. اكيد يعني هالاتصالات هي مهمة، يعني ما هو عن فراغ عم يتصل 7 مرات. فهذا ال A، خيار A قريب جدا من يكون الحل الصحيح. خلينا نشوف B. Let's go on chatting. ما له علاقة ابدا. خلينا نحكي ندردش، في شيء له علاقة؟ ابدا. C. Telephones help people to connect easily. التليفونات بتساعد الناس الاتصال بسهولة. هالشيء ما له علاقة ابدا بال conversation اللي صار. D اخر شيء، I will write a note for him. بدي اكتب ملاحظة له. هذا الشيء كمان خاطئ. ف it must be important هو الحل الأقرب والصحيح، طبعا هو الوحيد الصحيح. It must be important. Why don't you take it؟ لأنه عم بقول هون the same person، نفس الشخص اتصل فيك 7 مرات. It must be important. أكيد هالاتصالات هي مهمة. Why don't you take it؟ ليش ما جاوبت؟ فنختار A. It must be important. It must شو؟ Be important. ماشي، بنشوف 3. 3 هون عم بقول hey Joe. طبعا في سؤال راح نشوف ايش هو. خلينا نقرأ كل ال conversation مشان نعرف ايش السؤال راح يكون. We talk about what's going on and at school and have lots of fun. بنحكي عن ايش عم بصير في المدرسة، ويعني وبنقضي وقت حلو كثير. فما في شيء مفهوم لهلا. خلينا نشوف جو. No thanks, I don't want to get notifications. ايش معناتها notifications؟ مين بيعرف ايش معناتها notifications؟ No thanks, I don't want to get notifications. لازم تعرفوا هاي notifications. أظن لو نبيل هون كان عرف. استنى شوي هيك، ما هو موجود نبيل. ف هيك اللي بيفهم بالنت يعني notifications هي الإشعارات، فأنا ما بدي يجيني إشعارات. I don't want to get notifications continuously، باستمرار. يعني أنا ما بدي يجيني إشعارات طول الوقت، فلهيك يعني ما بدي أعمل هالشيء. طبعا هالشيء شو رح نعرفه هلا. I'm also too busy to walk أو to join عفوا the conversation. وأنا كثير مشغول مشان أشارككم يعني بالمحادثات. ف طبعا ايش يكون السؤال؟ خلينا نشوف A واحد واحد. Do you normally meet your friend meet your online friends؟ يعني هذا الشيء ما له علاقة. ليش؟ لأنه مكتوب هون we talk about what's going on at school. فال online friends، الأصدقاء الأونلاين اللي بتعرفوا عليهم على النت، ما له علاقة بال school، ما له علاقة بالمدرسة، فما بنختار A. بنشوف ال B. How often do you go online؟ قلنا ال how often ما بكون جوابه no أو yes، بكون جوابه usually مثلا، فهمتوا شلون؟ أو 3 times a week والحكي هذا. How often do you go online؟ قامت ناس كليكتها يعني. You go online، فهالشيء خاطئ لأنه مكتوب هون no thanks. فخلينا نشوف ال C. Would you like to join our WhatsApp group? Would you like to join our WhatsApp group? بدك تنضمي لل أو بدك تنضم لل group من الواتساب؟ فهذا الشيء قريب جدا، هذا الجواب صحيح. بدك تنضم؟ No thanks. جواب كان I don't want to get notifications continuously. ما بدي يجيني إشعارات بشكل مستمر. فال C هو القريب. خلينا نشوف D. Why don't you obey the internet safety rules؟ ما له علاقة أبدا. ليش ما تتبع قواعد الأمان تبع الإنترنت؟ طبعا السؤال why ما بكون جواب no. فهمتوا شلون؟ فال C هو الخيار الصحيح. Okay، مفهوم هذا؟ Would you like to join our WhatsApp group؟ No thanks, I don't want to get. مفهوم أستاذ. واضح جدا. بنشوف 4. في عنا فلوريدا، موسكو، ريوكان، هي J تلفظ ي او ممكن تقول رجوكان. المهم هي بال Norway، بالنرويج طبعا، وهيك كله طبعا ثلج والحكي هذا لانه بالمناطق الاسكندنافية باوروبا. Cairo اللي هي القاهرة، Cairo. وموسكو، موسكو طبعا موسكو بنعرف. فلوريدا في امريكا. فخلينا نشوف هون السؤال. Matt prefers doing extreme sports، بيحب يعمل الرياضات خطيرة. And he is planning an adventure holiday، عم يخطط لعطلة فيها مغامرات، adventure holiday. Where should he go؟ وين لازم يروح؟ وين لازم يروح؟ To Cairo؟ No. ليش no؟ طبعا لأنه Cairo وين الشيء الخطير بركوب الجمل؟ في شيء extreme sports؟ ما في. To ريوكان طبعا صحيح لأنه هذا عم يتسلق الجليد، فهذا يعني رياضة خطيرة طبعا، فهي extreme sport. فأشو بنختار؟ يلا أي خيار؟ B. B كويس ملاك، B بنختاره. طبعا موسكو وفلوريدا هذول ما هم رياضات خطيرة. ليش؟ لأنه فلوريدا هذا ما هو rafting، تمام، ولا هو kayaking، هذا كله شو؟ هذا canoeing. يعني شوف هون بحيرة، فما في شيء خطير، ما في لا تيار مائي قوي ولا أي شيء أبدا. وبموسكو هون عم بتزلجوا، يعني هي ما هي رياضة حتى، فما له علاقة أبدا. بنختار B، تمام، بنختار B. بنشوف 5، نشوف 5. السؤال هون عم بقول إنه what can we say about Betty and Amy؟ عن يعني إنه عن اثنيناتهم إيش بنحسن نقول؟ مو بس عن بيتي أو عن إيمي بس، لا عن اثنيناتهم إيش بنحسن نقول. فلهيك لازم نقرأ النصين، فهذا يعني السؤال ممكن يطول معنا، فخلينا نقرأ على مهلنا هون. My favorite day، عم نقرأ هون بيتي قبل. My favorite day is Sunday. يومي المفضل هو يوم الأحد. My favorite day is Sunday. I enjoy meeting my close friends. بستمتع بملاقاة أصدقائي المقربين، my close friends, and going to the cinema with them. والذهاب للسينما معهم. We are crazy about rock music. نحن كثير يعني مهووسين بال rock music، بهذا النوع من الموسيقى ال rock. So we sometimes go to concerts tomorrow too. عفوا، يعني لهيك نحن بما انه احنا كثير مهووسين بهالنوع من الموسيقى فبنروح على حفلات كثير. We sometimes بعض الاوقات يعني بنروح ل concerts، لحفلات ايضا. We don't like shopping. ما بنحب ال shopping، ما بنحب يعني نتسوق بالسوق. That's why we never go to the mall. لهيك ما بنروح ابدا على المول. فهي من ناحية بيتي واضح جدا. خلينا نشوف ايمي ايش عم تقول. عم تقول هون I love Saturdays، بحب ايام السبت. I love Saturdays because I don't stay at home or do homework. لانه ما ببقى في البيت او بكتب وظائف. فبحب، هي بتحب ايام السبت لهالسبب. I like visiting my grandparents. بحب ازور يعني جدي وجدتي in the morning، في الصباح. We have breakfast together، نفطر سوا. And bake cookies، وبنخبز او يعني بنساوي كعك، bake cookies. After that my friends and I practice tennis. أنا وأصدقائي نتمرن أو نلعب تنس بشكل عام يعني at the sports club، بالنادي الرياضي. We sometimes go to the theater in the evening too. نروح أيضا كمان بعض الأوقات يعني على ال theater، على المسرح في المسويات أيضا. فخلينا نشوف what can we say about Betty and Amy. خلينا نشوف A. They are interested in playing sports. هن مهتمين ب playing sports، بلعب الرياضات. طبعا ما اثنيناتهم، ما اثنيناتهم، وحدة منهم بس اللي هي مين؟ يلا إيمي. إيمي، مو هيك؟ لأنه هون مكتوب شو؟ I practice or my friends and I practice tennis at the sports club. ف A ما بنختاره. B. They spend time with their friends at the weekend. بيقضوا وقت مع أصدقائهم بعطلة نهاية الأسبوع. هالشيء صحيح، هالشيء صحيح B، فما في داعي نكمل C و D. تمام، بس بما انه عم نشرح خلينا نحلل كل الأجوبة. طبعا B هو الخيار، B they spend time with their friends at the weekend. فخلينا نشوف C. They enjoy listening to music. طبعا وحدة منهم بس، ما اثنيناتهم اللي بيستمتعوا بالسماع للموسيقى، واللي هي بيتي طبعا، ما هي ايمي. خلينا نشوف D اخر خيار. Their favorite days are the same. ايش معنى هذا الخيار الاخير؟ يومه المفضل هو شبيه، يعني نفس الشيء. لا طبعا بيتي هو عم تقول شو يومه المفضل كان Sunday يوم الاحد، بس ايمي عم تقول Saturday، فايام بيختلفوا، فما بنختار D. فشو الجواب؟ شو الجواب؟ B. okay تمام. بنشوف 6. هاي 6 كمان في dialogue، تمام، بين شخصين، بين بيل وريتا. خلينا نقرأ طبعا، نشوف السؤال قبل. السؤال تحت: read the dialogue and find the sentence that gives information about the place of the event. فنقرأ ال dialogue وبدنا نلاقي ال sentence، الجملة اللي بتعطينا معلومة حول ال place. بدي منكم ايش معناتها place؟ ايش معناتها place؟ لأنه إذا عرفتوا ايش معناتها place بتحلوه بثانية واحدة للسؤال. بثانية. المكان. المكان، مو هيك؟ ال place، المكان، مكان الحدث هذا، مكان شو اسمه؟ ال event. فايش هو ال event؟ طبعا هون مكتوب شو؟ rock concert، حفلة روك. فاذا عرفنا يعني ما في داعي نقرا ال dialogue فوق، يعني فورا بنحل. بدهم شو؟ بدهم place of the event. فوين ال place؟ معقول يكون A؟ لا. B؟ لا. C طبعا، it's at Teen Park. At Teen Park، هاي الحفلة هون لتكون حفلة الروك. It's at Teen Park، فبنختار فورا C. يعني انتم مثلا هلا بالفحص اجى هيك سؤال، هذا سؤال مساعدة اسمه، بنختار C وبنتحول فورا للسؤال السابع. okay؟ يعني ما في داعي نقرا كل شيء هون ال dialogue. بده هو شو؟ ال place of the event، فبنختار نحن شو؟ It's at Teen Park. طبعا Teen Park هو هذا ال place. بتعرفوا ال place من at، at، at يعني في، بهالحديقه هي Teen Park، فبنختار C فورا. بس بما انه عم نشرح مثل ما قلت لكم، خلينا بس شرح بسيط. Hi Rita, do you have any plans this evening? عندك مخططات؟ No, I don't. ما عندي. Why are you asking? ليش عم تسألي؟ Jack and I are going to the أو to a rock concert. قلنا شو هي rock concert at it's at شو Teen Park. وهنا. Would you like to join us? That would be great. What time are you going? The concert starts at 8 p.m. يعني بتبلش الساعة 8. So we are going to be there at 7:30. 7:30. Okay, see you there then. خلص. فهمتوا شلون؟ الجواب هذا يعني بنحله فورا، ما بنطول فيه طاول هالسؤال. نتحول لل7. ال7 كمان سهل جدا، سهل جدا، ما بده اي، ما بطول غير 10 ثواني، 10 ثواني هيك لازم. يعني بنشوف فورا watch videos, do online shopping, get information, share photos، هذول النشاطات كلهم بنعملهم على الانترنت، مو هيك؟ ف what do they use the internet for؟ ليش بيستعملوا الانترنت؟ ليش؟ ال purpose يعني. بيتر، نانسي، سيمون، إيما، في عنا 4 أشخاص. خلينا نقرأ السؤال فورا. Who يعني مين does not share photos or buy something online؟ فمين اللي ما بيشارك صور أو بيشتري شيء على النت؟ اللي هي buy something online، اللي هي do online shopping، نفس الشيء. Do online shopping هي نفسها buy something online. فهدول النشاطين نفس الشيء. قلت لكم أسئلة ال legacy بشكل عام تجي استنتاجية، يعني do online shopping هي نفسها buy something online، نفس الشيء. ال shopping يعني انتم بتعملوا shopping اكيد لتشتروا شيء، ما هيك؟ ف share photos، share photos ما مغيرين شيء طاول بهالنشاط. فمين ما بيعمل هالشيء؟ يعني ما في صح لا هون ولا هون. إيما. بيتر. بيتر، بيتر وهنا، بيتر هون do online shopping و share photos ما في شيء، فبنختار D، بيتر. تمام؟ لازم يكون واضح. السؤال سهل جدا. شوفوا هون، لاحظوا في فراغ هون وفي فراغ هون. مين مثل بيتر؟ مين مثله؟ في حدا؟ نانسي. نانسي هون في صح، لاحظوا شيء خاطئ. سيمون، سيمون هون في صح، شيء شو خاطئ. ايش في عنا كمان؟ ايما هون في صح. فهمتوا شلون؟ فمين هو الوحيد؟ بيتر. okay، نختار بيتر D وبنتحول للسؤال بعده 8. 8 كمان ممكن انتم تحلوا ب شو بدي لكم فورا، ممكن يعني which chore، اي نشاط بريندا hate doing، does بريندا hate doing، يعني بتكره تعمل. فانتم دوروا على كلمة ايش اللام ل hate، okay؟ فبتعرفوا فورا. ها مروا فورا. I am responsible of setting the table. طبعا بحكي هذا للشطار، يعني فورا لما المان شاطرين بدهم يقراوا كل النص. فوين ايش اللام ل hate؟ لاحظوا هون like doing، فهذا الشيء ما هو لل hate، ما هو synonym يعني. I must also take the dog. They all may seem hard, but not for me. They are the only thing I can't stand. فهذا I can't stand اللي هو شو قلنا؟ اللي هو something unbearable، مو هيك؟ I can't stand يعني ما بطيء. ف hate هذا الشيء يعتبر. Is mopping the floor اللي هو مسح الأرض. تمام؟ مسح الأرض، تنظيف الأرض، mopping the floor يعني cleaning the floor. فهالشيء ما بتحبه. وين مسح الأرض؟ A B C D A. فبنختار A. A. خلصت. في شيء صعب؟ ما في شيء صعب. لا. لأنه في عندنا hate، hate doing، فبنختار وين النشاط اللي hate doing اللي بتكره تعمله؟ وين؟ I can't stand mopping the شو؟ The floor. وين mopping the floor؟ A. okay؟ هذا طبعا خط ما له عليه اصلا. هاي هون مسحناه. تمام، فهمتوا شلون؟ نختار A بكل بساطة. نتحول للي 9. طبعا 9 و 10 حسب هذا النص. 9 و 10 حسب هذا النص. يعني النص هذا اجباري رح نقراه. اجباري رح نقراه. يعني ما في مهرب. لانه يعني الاسئلة طلعوا شلون اسئلة عامة، ما هي انه والله هيك شلون ما كان. فخلينا نقرا. طبعا هون Rome، هذا النص عن Rome، عن روما. طبعا Rome is the capital of Italy. طبعا هذا من tourism، وحده tourism، وحده السابعة يعني. ف Rome هي عاصمة ايطاليا، بنعرف هالشيء. capital، capital هي عاصمة، اذا بدكم تكتبوا عنكم يعني بالدفتر capital يعني عاصمة. طبعا capital كمان تجي مثل capital letter يعني الحرف الكبير، ال capital. وبتعرفوا هالشيء capital letter small letter. مثلا capital letter مثلا of A تكتبها بحرف كبير، A حرف كبير، ما بكون بالصغير يعني. المهم فهون capital دي ايش معناتها؟ عاصمة، عاصمة إيطاليا، and it's one of the most popular holiday destinations in the world. هي من أشهر الوجهات السياحية المشهورة، طبعا من أشهر الوجهات السياحية في العالم. This impressive city is like a museum. هالمدينة المثيرة للإعجاب هي مثل متحف من كثر ما فيها أماكن أثرية وجاذبة للسياح. And it offers something for everybody, whether it's history, heritage, culture, and delicious food. فهال city هي، هالمدينة Rome، بتقدم لنا، بتقدم لكل شخص اللي بده اياه من ناحية ال history، من ناحية التاريخ، من ناحية ال heritage، الارث. بتعرفوا معناتها الارث؟ ال heritage ارث. بتعرفوا معناتها ارث الا شلون؟ ارث، استنى شوي عم بطلع لكم اياها بالتركي. ارث يعني ميراث، ميراث، heritage. فهمتوا شلون؟ فهي heritage، culture والثقافة، and delicious food والطعام اللذيذ. Okay؟ ف that's why millions of tourists، لذلك الملايين من السياح بزوروا هالمدينة كل سنة، every year، كل سنة، this city every year. القسم الثاني من هذا النص، there are many places to see such as the Colosseum. ال Colosseum اللي هو يمكن تعرفوه، ال Colosseum اللي هو مثل الملعب او المسرح اللي مكسور هيك من مدرجاته، من هد يعني. استنوا شوي، استنوا، ها هاي Colosseum. Colosseum لحالها ما في داعي لل pronunciation. هذا مو عرفتوه هذا؟ إيه أستاذ. بالضبط. إيه أستاذ. خلصت. فهذا هو ال Colosseum. The Trevi كمان، ال Trevi Fountain اللي هي النافورة، يعني fountain، نافورة تريفي هيك اسمها، and the Vatican Museums ومتاحف فاتيكان. If you، طبعا أماكن للزيارة يعني. If you are keen on modern art، إذا أنت مهتم بال modern art، بالفن الحديث العصري، you can visit art galleries too. كمان ممكن تزور معارض الرسومات والفن هنيك. ايش في عنا كمان؟ Don't forget to visit Trastevere. Trastevere اللي هي يعني مكان فيه shops، فيه مطاعم، فيه أي شيء تتخيليه هنيك. ف Trastevere you can see traditional restaurants هنيك بتراستيفير، في مطاعم شعبية يعني أو تقليدية اللي هي إيطالية ممكن تكون، أو حسب، في مطاعم مثلا تركية هنيك فاتحة، بتعرفوا شلون الأماكن السياحية يعني. Theaters مسارح، and shops طبعا أماكن تجارية، محلات تجارية، محال تجارية أيضا. Mostly boutique hotels are common in Rome. يعني أكثر شيء شو ال boutique hotels اللي بتكون منتشرة بروما. بوتيك معناتها ايش معناتها boutique؟ Boutique hotels اللي هن الفنادق الخاصة. يعني واحد فاتح فندق، طبعا بتكون غالية، بتكون غالية لأنه خاصة. فهمتوا شلون؟ هي منتشرة طبعا بتجي صغيرة، يعني hotels يعني فنادق وكل شيء، بس فنادق صغيرة منتشرة هون وهون. Boutique hotels, but they are expensive طبعا انه غالية. You can eat the most delicious pizza and pasta in Rome. بتحسن طبعا تتذوق الأكثر، البيتزا الأكثر لذة، والباستا كمان معكرونة بروما. طبعا مشهورة إيطاليا بهالشيء هذا، بالبيتزا والباستا. And tiramisu. Tiramisu هو هذا طبق يعني حلوى. طبعا أصل هالحلوى هذا من ال coffee، من القهوة. يعني شلون بدي أشرح لكم إياها ما بعرف، بس هاي تيراميسو. ما بدي أورجيكم الصور بجوجل مشان ما صايمين. فتيراميسو هي حلوى مشهورة هونيك. Of course it's sweeter and more delicious than any other tiramisu in the world. هاي تيراميسو يعني روما مشهورة بالتيراميسو، بهالحلوى هاي، بهال dessert. طبعا ممكن يعني هذا الشيء يعني ما بتذوقوا أفضل من روما. حوالين العالم مهما رحتوا ما بتذوقوا شيء أطيب من الموجود بروما. طبعا بحكي على التيراميسو يعني. هلا السؤال التاسع والعاشر بنحلهم فورا لأنه حللنا النص فوق. Which of the following is mentioned about Rome in the text؟ طبعا ايش مذكور حول روما بالنص؟ Climate. ايش معناتها climate؟ المناخ، مو هيك؟ إقليم. الإقليم، كويس. المناخ شلون الجو هنيك يعني. مذكور شيء؟ لا. مذكور شيء المناخ؟ لا. أبدا، فما بنختار A. Location الموقع بنختاره؟ لا. كمان لا، لأنه ما ذكر شيء عن الموقع، ما قالوا والله بأوروبا، ما قالوا شيء إنه بأي قارة، بأي، ما في شيء، بس قالوا إنه عاصمة إيطاليا. Traditional dishes، الأطباق هنيك، الأكل هنيك. لا. شلون لا؟ كلها وما قالوا شيء؟ مو حكوا على ال traditional restaurants، مو حكوا عن البيتزا والباستا والتيراميسو، هدول كلهم حكوا عليهم. مو هيك؟ مو هيك؟ ما حكوا عن الأكل يعني؟ حكوا، صار لهم حكوا، صار لهم عم جوعونا طول هال10 دقائق. واخر شيء ما بتختاروا ال C، طبعا الجواب C. Okay؟ هي الجواب C، traditional dishes. وطبعا بنشوف السؤال العاشر. السؤال العاشر عم بقول which of the following is true؟ أي من الخيارات صحيح؟ Accommodation is generally cheap in Rome. Accommodation يعني المنامة، تمام؟ الكوناطلما يعني بشكل عام بتكون رخيصة بروما. هالشيء خاطئ، هالشيء خاطئ، لأنه هونيك في boutique hotels والفنادق الخاصة بتكون غالية. طبعا هيك قرينا فوق، فال A خاطئ ما بنختاره. B there isn't a famous dessert to taste in Rome. ما في هنيك حلوى مشهورة مشان نتذوقها بروما. هالشيء صح؟ لا، خاطئ كمان هالخيار. ليش؟ طبعا هو بده true على فكرة فوق يعني. فهالشيء خاطئ لأنه في شو تيراميسو قلنا، هذا هو الطبق الحلوى المشهور في روما. ف B ما بنختاره كمان، A و B خطأ. C Rome doesn't attract many tourists. روم ما بتجذب العديد من السياح، لا هي بتجذب، وقالوا الملايين انه بيجوا كل سنة فوق. مكتوب هون شو millions of tourists visit the city every year. ف احنا اكيد بتجذب السياح، فما C كمان خطأ. طبعا ببقى D هو الجواب الصحيح، بس لازم نعرفه شو هو. You can go to Trastevere to do some shopping. تحسن تروحي على تراستيفير مشان تتسوقي هنيك. طبعا هالشيء صحيح، هالشيء صحيح، لانه تراستيفير في هنيك قلنا محال تجارية، في مطاعم، في كل شيء، في كل شيء. يعني ممكن نقول يعني مثل يعني مكان مشهور في روما، السوق الشعبي، يعني ممكن نقول السوق اللي هو مركز المدينة، يعني تراستيفير هونيك. فنختار شو؟ طبعا نختار D. Okay، نختار D. في شيء ما هو مفهوم؟ لا أستاذ، كل شيء مفهوم. في شيء مفهوم. Okay، شيء واحد بس يعني. ماشي. Okay، معناتها هلا بنخلص درسنا، ما راح اطول عليكم. هاي عملنا stop، هاي عملنا.